बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 20 सूरत नमल आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। तमाम दोस्त आप समात फरमाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी मोहब्बतों का इजहार करते हुए इस चैनल का हिस्सा बने, फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें, अपनी मोहब्बत का इजहार ज़रूर करें। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो, ज़्यादा से ज़्यादा कुरान करीम से मोहब्बत की तौफीक अता फ़रमाए, कुरान की तिलावत को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करने की तौफीक अता फ़रमाए। कुरान पाक के तवस्सुल से अल्लाह ताला तमाम फॉलोअर्स की खैर फरमाए, तमाम व्यूवर्स की खैर फरमाए, आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل عسى أن يكون ردف لكم بعد الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز الحليم إن ربك يقضي بينكم بحكمه وهو العزيز العليم فتوكل على الله إنك على الحق المبين إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون حتى إذا جاءوا قال كذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما عن ماذا كنتم تعملون ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكلنا أتوه داخرين وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي يتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون صدق الله العظيم الحمدللہ سورۃ النمل بھی مکمل ہو چکی ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ اللہ کا بڑا احسان ہے، اس کا فضل ہے، اس کی عطا ہے، اس کے محبوب کا کرم ہے، پیارے نبی کا کرم ہے، سونے نبی کی نظر رحمت ہے، اور مولا پنجتن پاک کی نظر عنایت ہے، اور اہل بیت اطہار حضور کے گھر والے در والے سب کی نظر رحمتوں سے اللہ کے فضل و کرم سے قرآن کریم کی 27 صورتیں مکمل ہو چکی ہیں۔ اللہ پاک میرا پڑھنا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ اقدس میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔ ابھی تک جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، فالو نہیں کیا، ان سے میری گزارش ہے، آپ کی ایک کلک سے پتہ نہیں کہاں تک یہ بات پہنچ سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و آمین۔